Alors راني عاود جيت. اي شد روحك مليح. في وزارة الصحة شنو تقول لهم على صحتك انت؟ شنو المرض اللي عندك انت؟ شرح لي بالتفصيل باش الناس يشوفوك يسمعوك اولدي. دابا انايا البيضات نتاعي وحده طالعه وحده هابطة. نعم. بحال تيلعبوا الزياطه. واش اسمها المشطة تاعي؟ المشطة تاعي واسمها مشطة حتوني يماك، عرفها؟ هذه هي حتوني يماك هكا تمشط. ساعة شالي الضوء نشوفك. لا الطوش خاص اللي تاع التليفون. قاسلك. ما تزيرش على سنيك ربك. ربك تخاف عليه، عارفك والله لا نبغيك. اي صح، انا تاني ما قلت لك والو بالنية. تما ما تكوبلاوش. اي شد روحك مليح. لو كانت ترفه شنو هي الحاجة الاولى اللي ديرها؟ نتزوج. خلي. ايه. شحال في عمرك؟ في عمري 20. الله يبارك استي. تزوج. نتزوج ولا نحرق؟ تزوج ولا تحرق، خير وحده فيهم. نتزوج. والو. واش تانيت تتزوج؟ واش زدت تشري مع الزواج؟ نزيد مرة الزوجة. والقدام القدام وثاني. وكي مور ما تزيد ال deuxième؟ الثالثة. وثاني. راك زدت الثالثة ومازال لك مرفه، واش تزيد؟ الرابعة. قول والله غنزيد الرابعة. والله غير نزيد الخامسة كاع. ما هي عاصمة البرازيل؟ ما هي عاصمة البرازيل؟ فينيسيوس. عاصمة البرازيل؟ فينيسيوس. فينيسيوس. للأسف الإجابة تاعي غلطة. ايوا هذه من بوسعاده في خطر الشبيبة الشابة. إذا كان هو ثاني لحقت له لهنا وسكت كيس كي يكسر إذا كان والله راح تقدموا لك ونهضروا بالفرنسي وحنا ما نعرفوناش. قول له ربي يرجعك ان شاء الله للطريق الصحيح. اللهم امين. المستقيم. اللهم امين. احنا نطلبوا طريق المستقيم. ان شاء الله يا رب. ايه. قول له ارجع يا عطايا كتنكت. هاي قول له القرآن الكريم هذا تنزيل من الرب العظيم. لا انكرت القرآن راك انكرت الرب سبحانه. سبحانه كريم. يا عطايا اذا ها هادين الزباك تغلط والله الاخيرة خير لك من الاولى يا عطاي. ها هاك تتمنيك بهذه الدنيا، هذا تمنيك وبرك، احنا نتمنيك وبرك الدنيا هذه غرارة عطاي هي. تعرفوها تاع بكرة تندم يا جميل. اهدر اهدر. على الأول كيفاش كنتوا تصلوا؟ نصليو كيما مش مبني، نصليو كيما راه مبني دركا. عامين وحنا نصلوا لاسبانيا، الله يجعل ربي. ومع واش الدخان بديت تقود انت؟ واش من الدخان تاع اختك الدخان؟ ها انا نقول لك بيا قلبي يخبط sans pitié، راني تقول راني جاي بوتين، انت تقول الدخان ربت حكايتك وستني كاع. هيا وينكم؟ اقسم بالله العلي العظيم كان شد رئيسي لما ونوعدكم بتنفسي. وجهاويات ولا كل لهم لا بحول الله. انني نعد.